سالو مي شيغ زيليف. دونك اليوم نكملوا. ديجا حطيت لكم الجزء الاول الصفحه 79 و 80. كنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل غادي نخدم معكم يعني الاجزاء، يعني الصفحات كاملين. ساعه الفيديو تقطع حبس الميموار عمرات. حبس ليا في الصفحه 80. دونك نيت من الاخر باش ما يطولش الفيديو بزاف ويجيكم ملل. دابا نكملوا التمارين اللي بقاو لينا. نيت فات الصفحه 81 بقات لنا 81 82 83 84. عندنا جوج ديال لي برودكسيون اكريت تقريبا انشاءات. يعني الفيديو غادي يبان لكم طويل حيت كاينين عندنا لي برودكسيون اكريت وكيفاش تصايبوا في ديفير. دونك دابا نكملوا التمارين ديالنا. كنت حبست هنايا وقلت لكم تتكملوا هذه غير جو روتيان تتقراوها راسكم وتفهموا. الافعال عطاونا هما لي فيرب اللي كيتكونجيغو مع لوكسيليير اتر هادو، واللي كيتكونجيغو مع لوكسيليير افوار. ولكن انا قال لك تو لي فيرب. القاعده اللي عنصف اللي قلت لكم نعطيكم اللين ديالها هي اللي غتخليكم تفهموا. هادشي ما كافيش. نشوفوا دابا لا فراز انتروغاتيف. جنديك نحدد سي لا كيستيون اي توتال او بارسيال. عاوتاني اللي ما فاهمش هاد الدرس هذا ديال شنو هي لا فراز انتروغاتيف، لا فراز انتروغاتيف باش نصيفط له اللين ديال الدرس يفهم الدرس. ضروري خصكم تفهموا بعدا الدرس وشنو هي. دابا لا فراز انتروغاتيف انا نعطيكم واحد باختصار. جمله استفهاميه فيها جوج الانواع. اما السؤال كيتطرح على شكل توتال واما بارسيال. يعني هي الانواع ديال الانتروغاتيف توتال بارسيال. شنو هي توتال؟ نعطيكم واحد الزربه نشرح لكم. ديجا كنت خادماها بالزربه. توتال هي ملي كنطرح السؤال كيستيون فيرمي. مثلا كنقول شي واحد اسكو تو ام لو شوكولا، واش كيعجبك الشكلاط؟ باش يجاوبني هو وي ولا نو. يعني توتال فيها انواع حتى هي. باش كنطرح سؤال على شكل توتال كنطرحو باسكو. هي توتال هي بعدا كليه. يعني الجواب ديالها هو وي ولا نو. سميتك احمد؟ وي انا سميتي احمد. ولا نو ما سميتيش احمد. صافي هو الجواب ديالها يا وي يا نو. ولا بغيت نطرح اسئله على شكل توتال كنطرحها باسكو. ولا كندير انفيرسيون دو سوجي. مثلا كنقول ام تو لو شوكولا. ولا كندير لانتوناسيون كنغير غير الصوت ديالي كنقول تو ام لو شوكولا. اذا دابا توتال فيها ثلاثه ديال الانواع. اما كنقول اسكو كنطرح السؤال باسكو، اما كندير لانفيرسيون سوجي، اما عندي لانتوناسيون. هذه هي توتال. وعندنا بارسيال. ها هي في الكتاب قال لك بارسيال. باش نفكركم شنو هي بارسيال كتذكير. بارسيال هي جزء كنسول غير على واحد الجزء. هنا لا كيستيون اوفيرت مفتوحه. يعني انا كنسول مثلا على كومبيان كنسول غير على الثمن. يعني كنسول على لو نومبر العدد لا كونتيتي ولا لو بري الثمن كميه. مثلا كنقول كي اشوتي سيت فواتور. اذا انا على من كنسول؟ ملي غنقول له شكون شرا الطوموبيل يقول لي وي ولا يقول لي نو؟ لا بدا يهضر لي فلان هذه. يعني اوفيرت يعني لا كيسيون اوفيرت يهضر يقول لي بغا. اذا هذه هي بارسيال. كنسول على واحد الجزء اللي هو كي سوجي، ولا كنسول على لو طون الكون، ولا كنسول على لو ليو او، ولا كنسول على لا مانيير يعني الحاله كنطرح السؤال كومون، ولا كنسول على لا كوز سبب بوركوا، ولا لوبجي يعني الموضوع شنو كاين اش واقع هو كوا. هذه هي بارسيال. اذا عندنا بارسيال جزء كنسول على واحد لا بارتي، وتوتال كنطرح السؤال كلي يجاوبني يا وي ولا نو. دونك دابا هنايا واللي عايز اللي بغيتو تفهموا اكثر ما كنتوش دابا باش ما نطولش الفيديو نصيفط لكم اللين. وديجا دايره هاد عاوتاني حتى في مراجعه. هذيك مراجعه شامله للدروس كاملين شرحت الدرس هذا والتمارين واجوبه. هنا دابا قال لك غنقراو جمله ونشوفوا واش هي توتال ولا بارسيال. كيسكو تو في مانتونون؟ اش كدير دابا؟ غيجاوبني بوي وي. اذا اللي كانت لي اصلا الجمله السؤال ماشي الجواب ديالو وي راه كيسولني على شي حاجه معينه. يعني راه واحد لا بارتي شنو كندير. اذا كوا هذه راه كوا كيسكو شنو كندير انا دابا. اذا هذه بارسيال. اذا هاد لا فراز هذه بارسيال. هنا كيلو غيتيل. واش غنقول له وي؟ قال لي شحال في الساعه نقول له وي. دونك هنايا كنسول على ما كاينش عندنا اسكو وما عندناش لانطوناسيون سوجي لانطوناسيون ما عندناش لانفيرسيون سوجي. اذا هاد كيل هادي بارسيال كنسول على واحد الجزء اللي هو شحال في الساعه. وهنايا كون اي توني يعني فوقاش تزاديتي كنسول على لو طون حتى هادي بارسيال. هنا اون كيل اني اي تو اونطري فوقاش دخلتي للكوليج واش غنقول له وي
راه كيسولني على السنه فوقاش دخلت، يعني الوقت اللي انا دخلت فيه، حتى هذه بارسيال. وهنا كيقول لي اي تو ليبر سيت ابريميدي، واش انت ليبر يعني خاويه ما عندك ما يدار هاد لابريميدي نتلاقى. اذا شنو نقول له؟ وي جو سوي ليبر ولا نو. اذا هذه توتال، هادو كاملين بارسيال وهذه توتال. دونك انا كتبتهم لكم هنايا توتال. اللي بغى يزيد يفهم كيف ما قلت لكم نصيفط له اللين ديال الدرس اللي درسوه اللي ما شافوش ولا التمارين. هنايا ليكزارسيس 4 قال لك نوتر انفويي سبيسيال ا رونكونتري لا شونتوز، تلاقى لا شونتوز كولومبيان شاكيرا اي لا انترفيوي، يعني بدا كيستجوبها. جو روتروف لي كيستيون بوزي ا بارتير دي ريبونس سويفون. دابا شنو قال لك؟ قال لك هنا شاكيرا جاوبات، قال لك من خلال هذا الجواب اللي جاوبته هي شنو يكون هو سولها صحافي جورناليست باش هي تكون قالت له انا جو سوي ني لو 2 فيفري. انا يمنع تقول له انا يتزاديت لو 2 فيفري 1977، يعني شنو يكون قال ليها؟ هو يكون قال ليها فوقاش تزاديتي، اللي يقول هذا هو الجواب ديالها. هنا باش نكتبهم لكم نشرح لكم بعد نكتبهم. هنا جو سوي اوريجينير دو لا كولومبي، قالت له انا الاصل ديالي من كولومبي. اذا يكون قال لها شنو هو الاصل ديالك ولا لا ناسيوناليتي ديالك ولا هذه باش جاوباتو. يعني هنا قال لنا حنا نديروا راسنا حنا هما الجورناليست ونطرحوا اسئله. J'ai interprété la chanson Waka Waka, le titre officiel de la Coupe du Monde de foot 2010. يعني يكون سولها فوقاش درتي هاد الاغنيه هذه اللي هي تقول له في 2010. هنا مي غران سوكسي، قالت له النجاحات ديالي سون مي دو شانسون وانا يعني يكون هو قال لها شنو هما الاغنيه بعدا هذه ونيفر ياك إيه هي ما عرف شنو هذيك، ما علينا اغنيتها انا اصلا ما كنعرفش اغانيها. المهم هاد الاغاني ديالها ونيفر ويريفر، دونك هادو اغاني ديالها. يكون سولها مثلا شنو هما لي سوكسي ديالك، يعني اهم النجاحات ديالك، اهم النجاحات ديالك هي اللي تقول له هاد الاغنيه هذه وهاد الاغنيه هذه. دونك هاد وكا وكا غير حيت ديجا انا سامعاها، اما اغاني ديجا ما عندي لهم حتى شي معلومه، انا ما عارفاهمش ما كنسمعش ليهم. دونك هنايا جو في اوسي دوطخ زاكتيفيتي كوم ليد اوز اونفون، قالت له كندير واحد الانشطه اخرين، مثلا كنساعد الاطفال دي فافوريزي فيكتيم دو جروب ارمي يعني كدير واحد الانشطه. يقول لها مثلا شنو كديري هنا من غير الغناء، يعني شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كديري. يعني دابا غنعطيكم الاسئله اللي ممكن يكون سولهم اللي هذا هو يليق اللي يمشي معاهم هذا الجواب هذا. دونك هادو هما لي ريبونس. السؤال الاول هنايا كون êtes-vous né، يقول لها فوقاش تزاديتي، قالت له جو سوي ني، عطاتو لا دات. هنايا الاصل ملي قال فوزيت دو، يعني منين انت الاصل ديالك ولا لا ناسيوناليتي، غتقول له انا الاوريجين الاصل ديالي كولومبي. هنايا كيلي فوتر ميور بروجي رياليزي اون 2010، يعني شنو هو اهم مشروع عندك، احسن مشروع درتيه في 2010 هو هذا، درت هاد الاغنيه هذه. هنايا شنو قال لها؟ قالت له مي غران سوكسي، اهم النجاحات ديالي هي الاغنيه والاغنيه. اذا يكون قال لها كيل سون فو غران سوكسي، شنو هما لي اهم النجاحات ديالك ولا النجاح الكبير اللي نجحتيه. هاد الاغاني هادو هما اللي شهروها. كيل سون فوز اكتيفيتي، هي قالت له انا كنمشي كنساعد الاطفال الضحايا ديال جروب ارمي. هنا شنو تكون قال لها؟ يقول لها كيل سون فوز اكتيفيتي، شنو هما لي زاكتيفيتي الانشطه ديالك اكسترا بروفيسيونيل، اللي هما اكسترا يعني خارجين على المهنه ديالك، اور ترافاي يعني اللي ماشي داخلين في الخدمه ديالك، شي حاجه اللي كديريها ابار الخدمه. يكون هذا هو الجواب. دونك هنايا دابا نشوفوا قالك جو ريبير بارمي لي فراز سي دوسو، يعني نستخرج من خلال هاد لي فراز هادو اللي عندنا تحت سيل كي سون على فورم باسيف، اللي هما في لا فورم باسيف. عاوتاني هذا الدرس اللي ما شافوش نصيفط له ليان ديال كيفاش تقلب من لا فوا اكتيف مبني للمعلوم المبني للمجهول، القاعده الكونجيغيزون اللي احتاج شي حاجه وما شافاش ديجا نصيفط له ليان، ولا نصيفط لك ليان ولا ما شفتيش حتى المراجعه شامله اللي درت على الدرس هذا ديال لا فوا باسيف لا فوا اكتيف نصيفط عليك. دونك هنا قال لك نستخرجوا الجمل اللي هما كي سون على فورم باسيف اللي هما في المبني للمجهول. اللي مبني للمجهول هادي علاش؟ حيت عندنا باغ
يعني 5 malfaiteurs 5 malfaiteurs ont été وعندنا لو فيرب يعني مبني للمجهول عندنا لو فيرب être فاش في لا فوا باسيف باغ لا بوليس ملي كيكون عندنا هاد باغ يعني راها من طرف البوليس يعني هادي راه مبني للمجهول وعندنا هادي حتى هي فيها باغ الجمله اللي فيها باغ هادي مبني للمجهول هنا شنو قال لك في هاد لا كيسيون قال لك جو ترانسفورم دون ليكزارسيس بريسيدون هاد ليكزارسيس هذا قال لك غادي نحول ترانسفورم لي فراز اكتيف هاد الجمل اللي بقى دابا هادو اللي سطرت عليهم راه باسيف قال لك نحول هادو اللي هنايا اللي اكتيف اون فراز باسيف يعني هادو اللي بقاو لينا اكتيف نرجعوهم باسيف الى انفيرس والعكس شنو هي العكس وهادو اللي هما باسيف نرجعوهم اكتيف يعني اللي اكتيف نرجعو باسيف واللي باسيف نرجعو اكتيف فين نديروهم هنايا تمارين يعني نكتبهم لكم وترجعوا للقاعده ضروري باش تفهموا الدرس دونك ما كتجينيش نخرج وصافي ما كيعجبنيش راسي نخرج ونعطيكم تخرج واجد وفي نفس الوقت عاوتاني الا جيت نشرح اي حاجه هنايا عندنا تمارين بزاف عطوال اذا نحبس نشرح لكم بعدا غير هادو ونكمل هنايا قالك لا طومبيت ا ديغاسيني لي زاربر هذه عندنا جمله عاديه غنشرح لكم غير هذا ليكزامبل هذا باش تفهموا هذه لا فوا اكتيف عندنا هنايا السوجي عندنا الفيرب عندنا الكومبليمون دوبجي ديريكت لا طومبيت ا ديغاسيني قلعات هذاك الشجر العاصفه اللي جات ديغاسيني لي زاربر اذا حنايا باش نرجعوها لا فوا باسيف هاد الكومبليمون دوبجي ديريكت هو اللي كيتقلب هنا ها هي كنبداو به هو الاول يعني هاد الطومبيت حيدت يعني قلعات الشجر من لي غاسين ديالو اذا شنو نقولوا الشجر تقلع من طرف لا طومبيت يعني شنو نقولوا هذا هنا اللي كيكون هو الاخر كيولي هو الاول ها هي لي زاربر شنو كنجي ندير انا هنايا كنشوف ادي غاسيني فاش مكونجوغي هذا الفيرب مكونجوغي فاش في الباسي كومبوزي كيقول لك في القاعده غنشد دابا اتر غنجيبو من عندي ونكونجوغي هو في الباسي كومبوزي قال لك الزمن اللي كيكون فيه هذا الفيرب هذا كياخذوا له اتر يعني هذا اللي كان في لامبارفي كنجيب اتر كنحطو هنا كيولي اتر هو اللي في لامبارفي اذا هاد دي غاسيني ديغاسيني في الباسي كومبوزي جبت اتر حطيتو اون ايتي ديغاسيني اتر هو اللي ولا في الباسي كومبوزي اتر هو اللي ولا في الباسي كومبوزي هاد الفيرب هذا شنو كيولي بارتيسيب باسي كنحطو يعني كيولي غير بارتيسيب باسي كنحطو هنايا دونك هذا هو ملي كنبغي نحول من لا فوا باسيف لا فوا اكتيف ولا هكا بهاد الطريقه هذه دونك هنايا درنا لي زاربر اون ايتي ديغاسيني تقلعوا من طرف كنجيب هذاك من طرف هي باغ لا طومبيت اذا هذه اللي كانت في الاول كتولي هي الاخرى هذه اللي كانت هنايا في الاول كتولي هي الاخرى ثانيه قالك 5 malfaiteurs ont été arrêtés par la police هذه ديجا باسيف اذا انا خصني نرجعها اكتيف قالك 5 ديال لي مالفيتور يعني المجرمين اللصوص توقفوا من طرف الشرطه اذا العادي هو نقول الشرطه وقفات 5 ديال اذا شنو هاد لا بوليس في بن المجهول كانت هي الاخرى تولي هي الاولى لا بوليس هنايا عندنا اون ايتي اريتي عندنا هنايا الفيرب فاش مصرف اون ايتي هذا لو فيرب اتر فاش في الباسي كومبوزي بمعنى راه الفيرب كان في الباسي كومبوزي اذا نحيدو اتر صافي ملي كنديرو في لا فوا اكتيف اتر ما كيبقاش arrêté 5 malfaiteurs هنا on a envoyé des secouristes sur les lieux de l'accident صيفطنا لي سيكوريست في مكان ديال لاكسيدون اكسيدا هنا شنو نديرو صيفطنا هاد لي سيكوريست اذا شنو نقول مثلا نو راه هاد اون كتعود شا سوجي تعود سوجي وهاد السوجي اللي كيكون هنا هاد السوجي لي طومبيت هاد الطومبيت هادي كتولي هنايا كتولي هنا كتولي باغ هادي يعني هادي اللي كتكون هنا كنديروا لها هنايا باغ كنزيدوا لها باغ وعاد كنحطوها هنايا دونك نكمل لكم هنايا الجمل باش بلا ما نزيد نطول اكثر دونك انا دابا كملتهم هنايا باش يبانوا لكم لي سيكوريست اون ايتي انفوايي هنايا الفيرب هاد الجمله رجعناها باسيف اون ايتي جبنا باسي كومبوزي انفوايي سور لي ليو دو ما قلناش باغ من طرف حيت كاينه اون ما قلناش باغ في لا فو باسيف حيت كاينه اون ما نقولوش باغ اون نقولوا من طرف اون الا كانت مثلا احمد هنايا نقولوا مثلا من طرف احمد الا كانت بروفيسور باغ لو بروفيسور ولكن هنايا ما يمكنش نقولوا باغ اون يعني صافي ما نديروهاش
دونك هادو هما الكماله. انا ملي كيكتب كلشي كيولي بحال الكتابه بحال تزعليك. دونك انا كنعتذر بزاف على حيت خطي خايب، حيت قلتوها لي في لي كومونتير. غير كنبغي نتافونسا راني قلت لكم باش كنبقى ندير بهذه الطريقه هذه، وكتابه كنقربها وكنحاول ما امكن تكون واضحه. هنا جو غوسي يعني لا ديما جو غوسي انت تشوفوها. هنا قال لك اكسبريمي اون بونسي، تعبر على الراي ديالك، واحد الفكره. علاش جيكسبريم سو كو جو بونس، قال لك نعبر على شنو كنظن. دي في سويفون على عطاونا واحد الحاجات حنا نقولوا الراي ديالنا اليوم. مثلا كوبي دي لي زاربر، قال لك قطع الاشجار. شنو هو الراي ديالنا اللي غادي نعطيوه؟ ايا ملي غادي نعطي جمله غادي نقول جو بونس، جو تروف كو، يعني غادي نعطي واحد امون نافي في رايي. يعني ماشي على نبدا نهضر، يعني الدرس باش كتعبر على واحد لا بونسي، واحد الفكره، راه كتقول جو بونس كنظن. يعني انت غتهضر لينا على هذا الموضوع هذا، ولكن ضروري ديروا عباره ديال جو بونس. نهضروا على لي كوبي لي زاربر، انا من بعد نعطيو لكم ليغ لي جورنو. شنو الفكره ديالي اللي نقدر نعطي على الناس اللي كيقراو لي جورنو ولا تقرا لي جورنو بصفه عامه. ولا ليكسي دو فيتيس سور لا روت، يعني الافراط في السرعه في الطريق. ولو طرافاي دي زونفو، والعمل ديال الاطفال اللي كيكونوا باقيين صغار وكيشغلوهم كيخدموا. اذا نعطي رايي على هاد المواضيع هادو بربعه. دونك نعطيكم ديجا الجواب. دونك هنا نقرب لكم دابا هادشي اللي كتبت باش يبان لكم اكثر ونشرحوه. هنا couper les arbres، الرأي ديالي à mon avis couper les arbres c'est une pratique انتي ايكولوجيك. يعني هو واحد الراي ديالي ضد البيئه، انك تقطع الشجر ما كيبقاش الاكسجين. المهم هي واحد البراتيك انتي ايكولوجيك، بيئي، يعني ضد البيئه. هنا ليغ لو جورنو، قلت جو بونس كو لا ليكتور، نديرو كو je pense que la lecture des journaux nous a permis كتمكننا هاد القرايه. يعني الراي ديالي d'être au courant، كتمكننا نكونوا يعني au courant، يعني سائق الخبر de ce qui se passe dans le monde، يعني au courant، عارفين شنو واقع في العالم. يعني كتمكننا وكتعطينا معلومات. هنا كتبت هذه بالحمر باش يبان لكم فرق بين هذه وهذه الكماله ديالها. هذه الجواب ديالها هو اللي بالحمر. السرعه قلت بروفوك لي زاكسيدون دو لا روت، راهي انها كتحدث لينا لي زاكسيدون، حوادث ديال السير. هنا لو طرافاي دي زونفون، قلت جو تروف كو لي زونفون اون لو دروا دو فيفر، يعني الراي ديالي ان هاد لي زونفون هادو عندهم الحق باش يعيشوا دو فيفر لور انفونس، الطفوله ديالهم. اي وعندهم الحق على سكولاريزاسيون يعني التمدرس، يعني عندهم الحق ما يخدموش، خصهم يقراو ويعيشوا في الطفوله ديالهم كيف ما هي. هنا دابا هنا قال لك عاوتاني، هذا قال لك لي بيرسون ريبريزونتي سور ليماج. قال لك هاد لي بيرسون اللي عندنا في هاد ليماج هادي باريس، يعني كيبان لينا باريس، يبدو كيبان لينا هاد لي بيرسون occupés par leur téléphone portable، انهم مشغولين بالتليفون بورطابل. dans un débat، قال لك دير واحد لو ديبا، واحد المناقشه mené avec tes camarades، مع الاصدقاء ديالك دو كلاس. دي سكو tu penses، قال لك قول شنو كتظن علاش على لامبورطونس دو بورطابل، الاهميه ديال البورطابل. يعني دير واحد تهضر انت تعطي واحد الجمل فيهم تقول الاهميه ديال البورطابل دون لا في دي جون، في الحياه ديال الشباب دوجوردي. ولا ريلاسيون دي جون افيك لو بورطابل، والعلاقه ديال الشباب مع البورطابل ديالهم. وشنو هما لي زيفي، تاثيرات بوزيتيف الايجابيه ونيجاتيف السلبيه دو سمارت فون ديال التليفون سور لي زادوليسون، على المراهقين. يعني نعطي واحد الراي ديالي بحال دابا واحد الجمل. دونك كنشوفوا عطيتكم هاد الجمل هادو. ديجا انا كتبتو في ورقه صغيره باش يبانوا لكم. nous savons tous، يعني عارفين كلنا. زعما انا دابا كندير نقاش وكنهضر معاهم، قلت لهم nous savons tous que le téléphone portable، حنا عارفين كلنا ان التليفون prend une grande importance، عنده واحد الاهميه كبيره dans notre vie quotidienne، في الحياه اليوميه ديالنا. car نفسر علاش، car c'est un moyen، حيت هو واحد الوسيله qui favorise les relations entre les individus، يعني كتعطي واحد لا فالور، العلاقات ما بين لي زانديفيدو، كتغاردي لو كونتاكت بين الناس. سي ان اوبجي كوتيديان، يعني هو كيفاش مرتبطين به، هو واحد الوسيله كوتيديان توجور دون لا بوش، ديما في لا بوش، يعني ديما في الجيب. مي مالوروزمون، ولكن للاسف سي سمارت فون، هاد التليفون او اون موفيز انفلونس، عندهم واحد التاثيرات سلبيه سور لي زادوليسون، على المراهقين. علاش؟ كار لا ماجوريتي، حيت الاغلبيه باس
كيدوزوا الوقت ديالهم beaucoup de temps à le regarder. يعني عايشه شادين على التليفون ما كيديروا حتى شي حاجه. et ils laissent leurs études وكيسمحوا في القرايه ديالهم، كيتخلاو على القرايه ديالهم et deviennent paresseux. يعني كيوليو كسول. انا ماشي كنقصد بها كسول في القرايه، وانما الكسل، ما كيبقاش قادر يتحرك، صافي مولف على التليفون. et refuse كيرفضوا implicitement، يعني كيرفضوا بلا ما يشعر، يعني indirectement de fournir le moindre effort intellectuel، يعني ما كيبقاو يديروا حتى شي مجهود ذهني. mais on ne peut pas oublier، ولكن ما نقدروش نساو لي زافونتاج، ان راه عنده حتى هو ايجابيات. لي زافونتاج دي سمارتفون à titre d'exemple، على سبيل المثال il facilite la communication، كيساعدنا في التواصل، يعني كيسرع من التواصل، كيولي ساهل التواصل entre les personnes، ما بين الناس très éloignés اللي بعاد، et réduit les distances، يعني وكيقلص لنا من المسافات. هادو الايجابيات ديال التليفون. بالنسبه اللي بغى يسكريني شحال من كيقول لي بقى تخلى بحال هكا، ها هي باش تسكرينيوها. شوفوا دابا اخر حاجه بقات لينا في ديفير، ديجا انا كتبتو باش ما نضيعوش الوقت. هنا قال لك ا بارتير دي زانديكاسيون سويفونت ريديج ان في ديفير. من خلال هاد لي زانديكاسيون غنصايبوا واحد لو في ديفير. في ديفير عطاونا هما المعلومات، حنا غير غنجمعوهم على شكل نص وغنزيدو من عندنا. عطاونا كي شكون اللي وقع له في ديفير، يعني واحد الحدث، واحد ليفينمون، واحد الكارثه كتوقع، نعاودوا عليها. شنو قال لك كي ان اليف دي كوليج، يعني شكون اللي هذا اللي غنهضروا عليه، واحد التلميذ في كوليج. كون فوقاش متى لان دي ديرنيي بوندون لا ريكرياسيون، يعني الاثنين اللي فات في وقت الاستراحه، او دون لا كور، يعني في لا كور ديال المدرسه. كوا شوت، يعني سقط، طاح. لا شوت السقوط يعني طاح. كونسيكونس، شنو هما النتائج ديال السقوط هذا؟ فراكتور دان بغا، يعني تهرس من البغا الدراع ديالو. اكسيون دو لادمينستراسيون، شنو دارت الاداره؟ كوندوي ا لوبيتال، داتو لوبيتال. اذا هذا هو النموذج اللي صايبت لكم. هنا ضروري خصنا نديرو لو تيتر، ضروري من العنوان، ماشي لحقنيش نبدا نهضر العنوان باش اتيري لاتونسيون ديال ليكتور. ان كوليجيان gravement blessé، يعني تجرح بواحد الجروح خطيره. après une chute، يعني بسبب شنو؟ يعني suite à une chute dans la cour de récréation. هذا هو العنوان. دابا نهضر، خصني نعطي الزمان، نعطي المكان، نجمع هاد المعلومات كاملين اللي هنايا. لي في سو سون برودوي، يعني هاد الاحداث وقعات لان دي ديرني. انا دابا جبت لان دي ديرني اللي قالوا لي بوندون لا ريكرياسيون، يعني في وقت الاستراحه. دون لو كوليج، انا عطيتكم هنا نقاط، كتبوا سميت الكوليج اللي بغيتو. لونفون اجي دو 14 ans، يعني هو شحال عنده من عام؟ 6 من عندي. هو عطاونا هادشي وبغينا نزيدو راه نزيدو. عنده 14 عام. لادوليسون ا ايتي غريفمون بليسي. يعني كنعاود نجبد هاد المعلومات اللي هنا، كنعاود نفسرهم هنايا. il souffre d'une fracture d'un bras، يعني جروح خطيره وتهرس من لو بغا ديالو. suite à une chute، يعني بسبب واحد لا شوت، سقوط. dans la cour. il a été transporté à l'hôpital، تنقل داوه لوبيتال pour recevoir les soins nécessaires. Une enquête a été ouverte pour déterminer، تفتح واحد التحقيق باش يحدوا لي كوز، الاسباب اكزاكت دو لا شوت، باش يحدوا الاسباب ديال هاد السقوط هذا، يعرفوا شنو هما الاسباب ديالو. دونك هذا هو الفي ديفير ديالنا، على سلامتنا سالينا. دونك هنا هذا الجزء الثاني. اللي ما شافش، يعني اللي ما لقاش الصفحه 79 و80 يصيفط لي في كومونتير باش نعطيه اللين ديالو.